الصراحة القصيورات الله يعمرها دار. قصيورات اقتصاديات. بغيتي تخرج كاع، بغيتو تخرجوا 50 درهم، فهمتي؟ كتقول لك شوكولا، فهمتي؟ café crème، petit pain، فهمتي؟ اقتصاديه. قصيوره مسكينه تقدر تصلي فوق 400. فيها بزاف ديال الامتيازات. كيطيح لها التليفون ما كيتهرش حيت هاتم. الا مشات تقلقات كاع هزها الماكياج حطها فوق الثلاجة. او واحد القصيوره راه مشات بغات تشارك في هذاك البرنامج ديال من سيربح المليون، يلا دخلات بغات تطلع فوق الكرسي، طلبت استعانه بصديق، باقا ما بداتش. الاقتصاديات زوينة، كتخرج معاك كتقول لك مسكينه petit pain chocolat. العراجه اش كتقول لك؟ بدينا ناكلو بيتزا هورت، همبرجر، يا باغا كتقر. شو القصيوره سبحان الله العظيم، حتى الطيحه ديالها لا طاحت كتسمع بيك. العراجه لا طاحت كتعكل في تماره، كطيح في اكدل، سمع ديك عررر. عاد اللي كانت خارجه من الحمام وهزه السطوله الصابونه مشات للخميسات. حتى في الافلام ديال هوليود وبوليود ديما البطلة كتكون قصيرة. علاش؟ حيت لا مرضات يقدر يهز الشاروخان يمشي يجري بها الاسعاف، فهمتي؟ كانت كتصب الشتا كيدير لها بالجاكيطه بحال ما هكا صافي، بغى يضربها شي واحد بقرطاسه كيجي البطل قدامها كتجي فيه هو. العراجه فين غتدرك على القرطاسه؟ ها؟ تقدر تموت لك في الحلقة الاولى. شنو نكملوا المسلسل بولد حديدان؟